السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكل متابعيني الكرام، معكم نونا الحجاري. النهاردة بإذن الله هنعمل طريقة جديدة للفراخ البانيه. قدمتها بطريقة سهلة وبسيطة وأي حد يقدر يدخل المطبخ يعملها بكل سهولة. بنجدد في أكلاتنا علشان ما نملش ونزهق منها. يا رب النهاردة إن شاء الله الوجبة بتاعتي تنول إعجابكم، وما تنسونيش لايك للفيديو والاشتراك في القناة للي أول مرة يشرفني. ندخل مع بعض ونشوف المقادير وطريقة التحضير، وإن شاء الله الفيديو يكون سهل وبسيط وينول إعجابكم. بسم الله. أنا معايا الطاسة حطيتها على النار، فيها معلقتين كبار من الزيت، ومعايا 3 قطع شرايح من الفراخ البانيه مقطعاها مكعبات صغيرة طبعا ومغسولة. أول الزيت ما يسخن بنزل بالفراخ بتاعتنا في الزيت. أول ما لونها يبدأ يتغير هنزل عليها ببصلة متقطعة مكعبات وفلفل رومي وفلفل حراق وممكن فلفل ألوان على حسب الرغبة. هديهم تقليبة وهنزل عليهم بالبهارات: ملح، فلفل اسود، بهارات دجاج، وكزبرة ناشفة، وكمان كركم. هديهم تقليبة كويسة جدا. اول ما بتنزل البهارات على الدجاج مع التقليب ريحتهم طبعا بتطلع وبيبقى ريحتها شهية جدا. بدأ البصل والفلفل يدبل معايا ويدخل في التشويح، هنزل بطماطمية صغيرة مقطعاها برضو مكعبات صغيرة، ومعلقة صغيرة من معجون الصلصة، وهضيف عليهم مقدار نص كوباية من المية، وهوطي النار وهغطيها واسيبها لما تغلي ونرجع نشوفها مع بعض هيبقى ازاي شكلها ولونها. طبعا علشان ضفت الصلصة فلازم طبعا نضيف مية. بعد الغليان او بعد ما غلت اول مرة زي ما احنا شايفين، هنا التكة الإضافية بتاعتي وبتزود من قيمتها الغذائية: بطاطسية صغيرة مقطعها مكعبات، كان سبق وحمرتها نص تحميرة، وضفتها فوق الخليط اللي أنا ضفته بتاع الدجاج المكعبات البانيه، وبديهم تقليبة، بوطي النار عليهم وبسيبهم لما يغلوا كويس جدا ويبدأوا يدخلوا في السوا كلهم مع بعض بالشكل ده. الأكلة ما خدتش أكتر من ربع ساعة على النار. طبعا الصلصة شبه اتبخرت، الصوص بتاعها بقى تقيل. قدمتها طبعا في طبق التقديم مع رز أبيض، وتقدروا كمان ليكم حرية الاختيار، ممكن مع رز بالخلطة، رز بالكاري، رز بسمتي، أي أنواع رز تحبوها. الوجبة بتاعتنا شهية وقيمتها الغذائية عالية، وإضافة البطاطس النص مقلية المتحمرة فعلا اديتها إضافة جميلة جدا. أنا ما ضفتهاش ليه نية عشان الفراخ البانيه ما بتاخدش سوا كتير. يا رب يكون الفيديو النهاردة نال إعجابكم. ما تنسونيش لايك واشتراك في القناة. صحتين وهنا على قلوبكم يا رب. كانت معكم نونا الحجاري، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.